شعوركم وانتم ربما ستواجهون ميسي؟ صراحة مجموعة صعبة، مجموعة حديدية، بها منتخبات على مستوى عالي، منتخبات يعني متأهلة سابقا. احكي لي امنياتك، تتمنى ميسي يكون موجود مع الارجنتين في الاولمبياد لو لا؟ الصراحة إيه. اكيد. أكيد أتمنى. حلو. أكيد، يعني ميسي لاعب عالمي، أكيد كل لاعب يتمنى أنه يلعب ضده. دريس ميسي، اذا اجى ميسي شلون؟ من راح ياخذه؟ قصة بالمقص واحد شوي. شو راسا قلت نهاد؟ لان نهاد 10 وميسي 10؟ ايه اكيد. نفس لا، الرقم. كل واحد قطعة شوية. حق النهاد. بجيبه احسن. كل واحد قطعه؟ كل واحد شوي. بس ميسي لو اكو بعد لاعبين، يمكن دي ماريا ايضا راح يكون متواجد، لو انتم ما لكم علاقة تدورون بس ميسي. ابو تياجو. بين برشلونه. برشلوني برشلوني. لا، برشلونه. بس لازم تتفقون تسوون قرعه على دريس. ايه اكيد، بس نهاد وين يخلي قرعه؟ بس نهاد انت انجليزيتك مو قويه، بالتالي راح عليك الدريس، ايش راح تقول له؟ راح اقول له. هسه جاك ميسي وتريد تاخذ الدريس، ايش راح تقول له؟ What happening؟ اقول لك كابتن راضي، انت ويا ميسي ايش راح تسوي؟ ملازمه فرديه. كرة قدم هاي. ايش راح يسوي؟ هو ايش راح هو يسوي؟ واجب، هي مناطق يعني، هي مو إنه ما خلي هو يجاوب. ماكو بعد. ماكو ما. بكرة القدم مالتهم. ماكو. انه مالتهم. هي يعني مساحات حاليا. اروح يقول لي روح اشرب مي، اشرب مي، خلاص قبل 3 اهداف. الله يوفقكم واتمنى لكم الموفقيه ان شاء الله. نقوم مع بعض نحتفل بتاهل المنتخب الاولمبي، وكنوش بعد تقص الكيك.